Hi guys، أنا جوزيه. وأنا جويا. اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد ونلعب لعبة اسمها Blindfolded Makeup. وبهاللعبة نحن ومغمضين عيوننا بدنا نعمل ميك اب للتاني. واللي الميك اب تبعه أحسن هو اللي بيربح. ويلا نبلش. هلا جوزيه بدها تحط لي ميك اب، معنا 5 دقايق. Go. ما تنزعيهم، اوعى تنزعيهم. أخدت كبيرة. هي حمرا. ايه. هون حطي لي please. Yeah. انتبهي. هون. ايه، عم تحطي لي. خلص اسكتي. لا أنا بحط مزبوط. شو بك؟ بس ضحكيني، خلص لا تطلع الميك اب مرتب. هي حمرا. ايه، هو انا هون كتير كترتي، ولا أنا كتير كترتي. هون orange. ايه، شيليهم، كتير كترتي، شيلي شوي حمرا. وين عينيك؟ يلا غمضي عينيك. حط بالقطنتي عينيك. هون هاي ال fond de teint. عيني. يلا تعي تعي، خلص مش نقي. أنا بحط مزبوط، اسكتي تركز لحطهم منيح. تعي ممكن عين. بدي احط لك على راسي من فوق fond de teint. هون fond de teint. تعي. حط لك تلميعة هون، التلميعة. بس بس. تعي. بحط لك عيني. لا، عن غدي. ولا عن خدك. عجبيني هلا عن غدي. حط مرتب ميك اب. ايه، عم بمزح. هلا. أنا مشيت ما بعرف. انت عم تقشعي حالك؟ ما بعرف. لا. في مراية قدامك أو لا. هيدي شو؟ هيدي شو، حمرا أو شو؟ هيدي blush، قصدي makeup fond de teint. The Bluetooth device is ready to pair. وهلا صار دورها تحط لي. هي حمرا. Okay. هيدا fond de teint. Okay. ياو. هلا جويا، هي شو بدك تحطي هلا؟ حمراء، bleu بدك لونها؟ شو بدك لونها؟ يلا. عرفتي شو هيدا؟ شو اللون؟ شو هاي؟ fond de teint. بسرعة بسرعة. نسيت الحلو. بسرعة وجه. أيها تبع الحمرا من Cotton Tige please. بس حطيت عليها حمرا. هي لونها بدك أي لون بدك؟ بدي حيا لون. نقي وحدة، ما علينا، نقي وحدة. بدي لون روج. حمرا. وهيك بنكون وصلنا لآخر الفيديو. وإذا حبيتوا الفيديو ما تنسوا تعملوا like و subscribe. تشاو.